هكذا حطت طائرة إيرباص 330 على أرض مطار معيتيغا بعد أن تم إرجاعها إلى سرب الأسطول الليبي، وبالتحديد إلى مجموعة طائرات الخطوط الجوية الأفريقية، والتي كان لديها نقص كبير في مثل هذه النوعية من الطائرات التي تحمل 270 راكبا، فضلا عن قدرتها على الطيران لمسافات طويلة. عندنا نقص كبير كان في الطيارات، والطيارة هذه أصرت الإدارة الجديدة في الخطوط الجوية الأفريقية على أن تجيبها وباش تخدم الليبيين بإذن الله تعالى، وتكون بادرة خير بإذن الله تعالى. والله الطائرة هذه ميزتها أولا تمشي مسافات بعيدة، ميزتها أن الطيارة حديثة جدا ومعدة ومجهزة بالكامل، زيها زي الطيارة اللي جت من قبل في ليبيا. طائرة الإيرباص والتي تعتبر الثانية من نوعها في ليبيا بعد تلك التي تملكها الخطوط الجوية الليبية، تمت إعادتها إلى الأسطول الليبي بعد أن كانت مستأجرة لدى الخطوط الجوية التركية. الطائرة هذه كانت ماشية للأتراك، نبدأ بالفلاكي مش باللغة العربية، هم طائر ثاني تم تأجيرها من الخطوط الجوية التركية بعقد عليه إشارات استفهام، أكيد تم يسمعوا فيها وليهم حق الرد مكفول. هذه كانوا حارمين منها الليبيين، معلش تحت ذراع إن هي الأوكران في مسافات طويلة وكذا، الليبيين مرندية في المطارات، في مطار اسطنبول، في مطار عمان، وفي مطارات وأنتم لا يخفى عليكم هذا الأمر يا شيخ. طائرة الخطوط الجوية الأفريقية والاستقبال الحفي التي حظي به طاقمها يبدو أنه يترجم أهمية انضمام الطائرة إلى الأسطول الليبي وتأثيرها الإيجابي على حركة المطارات والطيران في ليبيا بصفة عامة. والله هذه طيارة طبعا تحل مشاكل اختناقات هلبة بالنسبة للليبيين طبعا من ناحية عدد الرحلات وتحل مشاكل كثيرة صراحة. أنا زي ما عارف أنت احنا إن شاء الله حتى فيه افتتاح هلبة بالنسبة للدول كذا، ونحتاج لأسطول من الطيران، فهذه الحمد لله هذه حتسهل هلبة على الليبيين وإن شاء الله حتكون بصمة إن شاء الله. وبعد وصول طائرة الإيرباص الأخيرة ودخولها فعليا في الخدمة، يبقى المواطن الليبي في انتظار المزيد من مثل نوعية هذه الطائرات والتي افتقرت لها الخطوط الجوية المحلية في ليبيا.